السلام عليكم. اليوم غنديرو التمرين ديال المعادلات والنظمات ديال جهة مراكش اسفي، تمرين جهوي ديال 2019. نبداو بالسؤال الاول اللي كان عباره عن حل المعادله. نكتبوا المعادله ديالنا. لدينا 3x ناقص 5 تساوي 7. ندوزو كلشي للطرف الثاني، نخليو x بوحدها. اذا 3x تساوي 7 ناقص 5 تدوز للطرف الثاني تولي زائد 5. إذا إكس تساوي 7 زائد 5 هي 12. 3 اللي كانت في الطرف كان بالضرب، غترجع للطرف الثاني قسمة، غتعطينا أن إكس تساوي 12 على 3 هي 4. نأطروا النتيجة، ولكن الجملة الجوابية ضروري تكتب. نديرو إذا 4 حل لهذه المعادلة. اولا كل واحد يكتب الجمله اللي مولفت يكتب. اولا هذه المعادله تقبل حل واحدا هو 4. ندوزو للسؤال الثاني. كان عندنا حل معادله وكاتبين لنا المعادله الثانيه. شوف هنا. اذا عندنا المعادله الثانيه x ناقص 1 عامل x ناقص جذر مربع 3 تساوي 0. هذه معادله العوامل، قوس عامل لقوس. اذا هنايا بسيطه وسهله. اش نديرو في معادله العوامل؟ تنديرو كل عامل يساوي 0. اما الحد الاول اللي هو x ناقص 1 يساوي 0، او الحد الثاني او العامل الثاني هو اللي تيساوي 0. وتنحلو كل معادله بوحديتها. هذه تعطيني ان x يساوي ناقص 1 دوز الطرف الثاني تولي زائد 1 اللي هي 1، او x تساوي ناقص 3 كانت سالبة ترجع للطرف الثاني تولي موجبة. هنا غنكونو لقينا حلين، ها هما، وسنكتبو الجملة الجوابية ديالنا. إذا هذه المعادلة تقبل حلين هما 1 وجذر مربع 3. إذا حلينا السؤال الأول والثاني اللي كان عبارة عن حل المعادلة. ندوزو للسؤال الثالث اللي كان عبارة عن حل ديال المتراجحة. استسمح، حل المتراجحة. إذا نكتبو المتراجحة ديالنا ونبداو في الحل. عندنا 5x زائد 12 أصغر من 2. نحلو بحال المعادله. في العاده تكون عندنا متساويه، تكون عندنا متفاوته. نخليو x بالعامل ديالها في الطرف الاول، نكتبو اصغر من 2 زائد 12 دوز للطرف الثاني تولي ناقص 12. اذا 5x اصغر من، نحسبو هذه تعطيني ناقص 10. هنا 5 كنضرب ترجع للطرف الثاني قسمة، ولكن هنا الله يرضي عليكم حاجه وحده اللي نبقاو ديما عاقلين عليها. هذا المعامل الا كان سالب وداز للطرف الثاني راه خصو يقلب لنا الترتيب، ولكن الا كان موجب ما تيغيرش لينا الترتيب، دوزوه عادي. اذا x اصغر من ناقص 10 على 5 هي ناقص 2. هنا نكتبو الجمله الجوابيه ديالنا. جميع الاعداد الحقيقيه التي تحقق x أصغر من ناقص 2 حلول لهذه المتراجحة. صافي، نكونوا سالينا المتراجحة ديالنا. ندوزو للسؤال الرابع اللي كان عبارة على نظمة. حل النظمة، وعطينا النظمة ديالنا نكتبوها. عندنا 3x زائد y تساوي 1. السطر الثاني تاع النظمة 5x ناقص y تساوي ناقص 9. هنا حنا عارفين اننا تنشوفوا دائما المعامل اللي سابق لنا x تنضربوا فيه الفوق، واللي سابق لنا x الفوق تنضربوا فيه التحت.
ولكن هنايا الا لاحظنا مزيان غتبان لنا ان عندنا زائد إيكغيك ناقص إيكغيك اصلا متقابلين. اذا يكفي اننا نجمع سطري النظمه طرف بطرف، لان عندكم إيكغيك وناقص إيكغيك اعداد او حدود متقابلين. اذا صافي نجمعوا طرف بطرف. عندنا واحد ناقص 9 ناقص 8 زائد إيكغيك ناقص إيكغيك متقابلين مشاو بعضياتهم، بقات لينا هنا 3 إكس نزيدو ليها 5 إكس تعطيني 8 إكس. إذا إكس تساوي ناقص 8 هنا كنضرب ترجع هنا قسمة. إذا هنا ها حنا لقينا إكس يساوي ناقص 1. ها هو إكس. اش بقى لنا اننا نحدو إيكغيك. باش نحدو إيكغيك تنختارو اي سطر في هادو، يا السطر الاول يا السطر الثاني، بحال اللي يعجبكم خدموا فيه. ناخذ مثلا حنا السطر الاول وتنجيو تنكتبو نعوض إكس تساوي ناقص 1 في معادلة السطر، وتحدوا الله يرضي عليكم للمصحح اشنو السطر غنخدموا فيه. حنا مثلا اختارينا واحد قلت لكم بحال اللي اختاريتو صحيح، ونكتبوا معادله السطر الاول اللي هي 3 اكس زائد إيكغيك تساوي 1. نحيدوا اكس ونعوضوها بالقيمه ديالها اللي قلنا تكون هي ناقص 1. نعوضو هنا تعطيني 3 في اكس شحال عندي هو ناقص 1 زائد إيكغيك تساوي 1. ونحل 3 في ناقص 1 ناقص 3 زائد إيكغيك تساوي 1. إذا إيكغيك اش تساوي لي 1 ناقص 3 كانت سالبة دوز الطرف الثاني تولي موجبة. إذا هنا لقينا القيمة ديال إيكغيك اللي هي 4. متفقين؟ وهنا الله يرضي عليكم تنجيو تنكتبوا الجمله الجوابيه ديالنا. انا نعاود نكتبها هنايا الله يرضي عليكم. اذا الزوج، ونكتبوا الزوج. فين هو الزوج؟ الزوج غنبداو باكس هي الاولى تنكتبوها داخل قوسين، تنبداو باكس هي الاولى نكتبوا ناقص 1، عاد نكتبو من وراء قيمة إيكغيك اللي هي 4. إذا الزوج ناقص 1 4. حل لهذه النظمة. دابا المسألة اللي عندنا، أدى أحمد مبلغ 130 درهم لشراء خضر وفواكه. مبلغ مشتريات أحمد من الخضر يفوق مبلغ مشترياته من الفواكه بقدر 20 درهم. حدد المبلغ الذي أداه أحمد لشراء الخضر والمبلغ الذي أداه لشراء الفواكه. أول حاجة ديما نقراو المسألة مزيان تنفهموا المعطيات اللي كاينين فيها. ثاني حاجة أننا تناخدو المسودة ديالنا ورقة الوسخ ديالنا تنكتبو فيها المعطيات اللي بانوا لينا. بان لنا أن أحمد أول حاجة أنه شرا جوج حوايج، شرا الخضر وشرا الفواكه بشحال؟ ب 130 درهم. إذا إلا شدينا ثمن الخضر وزدنا ليه ثمن الفواكه غادي تعطينا 130 درهم. هذه الجمله الاولى. الجمله الثانيه غادي تعطينا معطيات اخرى. مبلغ مشتريات احمد من الفواكه يفوق مبلغ مشترياته مبلغ مشتريات احمد من الخضر يفوق مبلغ مشترياته من الفواكه بقدر 20 درهم. اذا الخضر الثمن ديالها فايت كثر زايد على الثمن ديال الفواكه ب 20 درهم. اذا الا درنا هذا هو الثمن ديال الخضر وبغينا نقارنو مع الثمن ديال الفواكه، شكون اللي فايت الاخر؟ الخضر فايت الثمن تاع الفواكه بشحال؟ ب 20 درهم. اذا الثمن الفواكه الا زدنا ليه 20 درهم غادي يولي ثمن الخضر يساوي ثمن الفواكه في حاله الا زدنا الثمن تاع الفواكه 20 درهم. هذا الشيء اللي كتبناه بهذه الطريقه غادي نحاولوا اننا نكتبوه على شكل نظمه باش نقدروا نحلوا. اول حاجه كاينه في النظمه خاصني نختار المجاهيل.
أغلبية كل المجاهيل هما السؤال. أنا قلنا حدد المبلغ الذي أداه أحمد في شراء الخضار. إذا أول حاجة ناخدو إكس ليكن إكس ثمن شراء الخضار. والكمالة تاع السؤال هو اللي يكون عندنا إكغيك، والمبلغ الذي أداه لشراء الفواكه. إذا هو إكغيك ثمن شراء الفواكه. بعد ما اختارينا المجاهيل غادي نجيو للصياغه ديال النظمه. هنا الله يرضي عليكم ثمن الخضر قلنا غادي نرمزو له باكس، ثمن الفواكه قلنا غنرمزو له بايكغيك. الا جمعنا ثمن الخضر وثمن الفواكه يعني جمعناهم غادي يعطينا 130 درهم. اذا الجمله الاولى ديال المساله عطاتنا السطر الاول تاع النظمه، الجمله الثانيه ديال المساله غتعطيني السطر الثاني. ثمن الخضر اللي هو اكس اش تيساوي ثمن الفواكه، ولكن الا زدنا ليها 20 درهم. اذا لانه هي فوق زايد على ثمن الخضر ب 20 درهم. اذا ترجمنا دابا المعطيات ديال نص المساله الى نظمه. من حطينا النظمه ديالنا بقات لنا حاجه وحده هي اننا نرتبوها باش نقدروا نحلوها. باش نرتبوها غادي نشدو نجمعوا لي زيكس لي زيكاي كلهم في جهه وحده. السطر الاول عندي راه مقاد، السطر الثاني غادي نحول إكغيك نجيبها عند إكس، تولي عندي إكس ناقص إكغيك تساوي 20. إذا هنايا أول حاجة تبان لي أن إكغيك تاع السطر الأول مع إكغيك تاع السطر الثاني متقادين. إذا نجمع سطري النظمة طرف بطرف. 130 زائد 20 150. هادو متقابلين مشاو تختلفوا غادياتهم. إكس زائد إكس هي 2 إكس. إذا إكس تيساوي 150. 2 كنضرب ترجع ليا قسمة. إذا إكس تتساوي 75. هاني لقيت الثمن تاع الخضر اللي هو 75. هنا باش نلقى الثمن ديال الفواكه الله يرضي عليكم اختاروا السطر اللي يعجبكم. اي سطر يعجبكم هنا اللي يعجبكم، اي سطر يعجبكم من النظمات غادي تعوضوا فيه اكس. اذا هنا الله يرضي عليكم حنا اش نديرو تنبداو بالتاليفه وتنكملوا بالتعويض. اذا نعوض اكس تتساوي 75 في معادله، نختاروا عاوتاني السطر الاول ماشي مشكل، معادله السطر الاول ونكتبوا معادله السطر الاول اللي هي إكس زائد إكغيك تتساوي 130. حنا قلنا إكس بشحال غنعوضوها 75، غنعوضوها هنا ها هي إكس عوضها 75 زائد إكغيك تتساوي 130. خليو إكغيك في بلاصتها تساوي 130 تبقى في بلاصتها. إلا تبدا بلاصتها 75 كانت موجبة ترجع للطرف الثاني سالبة. غتعطيني أن إكغيك تيساوي 55 ونأطر إكغيك اللي هو ثمن الفواكه. ومن الضروري أنني نجي ونكتب الجملة الجوابية. أنا غادي نمسح باش نقدروا نكتبوا الجملة الجوابية ونكتبوا إذا ثمن شراء الخضر وثمن شراء الفواكه. دوك المجاهيل اللي اختاريتو لنا في الاول دابا غادي تحدوا لينا القيمه ديالهم. شحال الثمن تاع شراء الخضر؟ ها هو 75 درهم، وثمن الفواكه 55 درهم. إذن نتمنى ان الشرح يكون واضح. شكرا على التتبع.